During Israel's ongoing genocide on Gaza, Palestinians have been facing not only direct bombardment, but also starvation, as aid has been weaponized by Israel. Miftah's field workers collected testimonies from women in Gaza facing starvation, who detail the horrors they and their families have been facing under this forced famine. أعيش اليوم حربين لا حربا واحدة، حرب القصف والدمار وحرب الفقر والجوع والمرض. لقد أصبح الحق في الغذاء مجرد حلم بعيد، صمودي مستمر، لكنه صمود مشروط بالألم والمعاناة. غالباً ما أتناول وجبة واحدة فقط في اليوم، وأحياناً لا أتناول شيئاً. تدهورت صحتي الجسدية والنفسية، وبدأت أعاني من ألم مستمر في الساقين وضعف عام ودوخة، إضافة إلى ازدياد عصبيتي وتوتري بشكل يومي. بعد شهرين من انقطاع الطعام والخبز والطحين، أعطتني حماتي 4 أرغفة خبز من أجل تجهيز الفطور للأطفال، حيث أعطي كل طفل نصف رغيف محشو بالعدس المحمص. عندما شاهد ابني الصغير الخبز قال: يا رب ينزل صاروخ كل أهلي يموتوا مشان أضل لحالي وأكل الخبز لحالي وأشبع. أشاهد أطفالي يتغيرون، ضحكاتهم اختفت، لا يطلبون طعاماً، بل فقط ينظرون إلي بعينين غارقتين بالخوف. ابنتي ذات ال10 سنوات قالت لي مرة: ماما، لو متنا هل سنجد في الجنة خبزاً؟ لم أجد رداً، فقد حضنتها وبكيت. بعد ولادتي بأسبوعين فقط انتهت الهدنة وعادت الحرب من جديد، ومع اشتداد القصف بدأت الجمعيات تقلل توزيع المساعدات. أنا أم مرضعة وطفلي لا يشبع من الرضاعة الطبيعية ويحتاج إلى حليب صناعي، لكنني لا أستطيع تأمينه. نفسيتي محطمة، أشعر بأنني عبء على ابني، لا أستطيع النوم ولا الحركة ولا حتى البكاء. كل ما أريده هو أن تتوقف هذه الحرب وأن أتمكن من شراء دوائي وأرى أحفادي يأكلون خبزاً ساخناً مثل باقي البشر. ازدادت المعاناة حيث انقطاع المساعدات على منطقة شمال غزة وغزة. اضطررنا لإطعام أطفالنا بديلاً للدقيق ما يعرف بأعلاف الحيوانات. نجمع باقي الأشياء المبعثرة على الرمال مثل الأرز والعدس وغيرها، وتم إيجاد بدائل لقصة الدقيق مثل عجن المعكرونة والعدس والأرز وغيرها. لم أكن مهيئة للنزوح من مكان لآخر أنا وطفلي. مع عدم توفر الطعام لجأنا إلى كثير من الطرق البديلة، أكل الأعشاب والنباتات البرية التي يكثر انتشارها بالمقابر، بالإضافة إلى تحويل أعلاف الحيوانات إلى دقيق رغم خطورتها، ولكن لا بديل. أصعب شعور في الدنيا هو عندما يطلب ابني أو ابنتي الأكل ولا أملك أي شيء لأقدمه لهم. أغلقت المعابر بالكامل وتوقفت المساعدات الإنسانية من غذاء ودواء وطحين. اضطررت لاستخدام معكرونة مطبوخة وملقاة أمام تكية قديمة، جففتها وأعدت تشكيلها كخبز. جميع أطفالي يعانون من فقر الدم، سوء تغذية وهشاشة عظام، ولا أستطيع تأمين احتياجاتهم الأساسية. أحياناً يتنازل زوجي عن وجبته من أجلنا، وأحياناً أتنازل أنا، لأنني لا أحتمل أن أرى أطفالي ينامون جوعاً. لقد قمت بوضع حبوب الحساسية في المياه، وقمت بإعطائها لأطفالي ليناموا ولا يسألونني عن الطعام. كنت أعتمد على أحفادي الصغار الذين يسيرون يومياً مسافات طويلة تصل أحياناً إلى 15 كيلومتراً للحصول على وجبة واحدة فقط، وقد يعودون أحياناً خاليي الأيدي. تعرض ابني الأوسط لحروق بالغة في قدمه جراء انسكاب طعام التكية عليه.
يومها اضطررنا لطلب بعض الطعام من الجيران. أما ابني الصغير فيعاني من إصابة ببطنه من العدوان الإسرائيلي على غزة عام 2014، حيث اضطر الأطباء لإجراء عملية إزالة الأمعاء واستبدالها بأمعاء بلاستيكية. مع قلة الغذاء أصبح ابني يعاني من آلام شديدة في البطن، فمن شروط الأمعاء البلاستيكية أن تكون ممتلئة على الدوام. الصغير يبكي دون دموع، والكبير لا يتكلم ولا يضحك. أصبحوا أولادي مثل النباتات اليابسة، يلتفون على أنفسهم ويرتجفون ليلاً من الجوع والخوف. أما أنا فتغيرت تماماً ولم أعد قادرة على النهوض. وفي يوم من الأيام فقت من النوم، وجدت ابنتي الصغيرة تمسح على وجهي بمنديل مبلل وتقول: يا ماما لا تموتي، بدي أضل بحضنك. واليوم أتحدث وأنا تحولت إلى ظل إنسانة أردد بيني وبين نفسي كل يوم: سأبقى فقط يوماً آخر، لعل العالم يسمعنا.